يا نصيرة المسيحيين التي لا تخزى ووسيطتهم الدائمة لدى الخالق، لا تعرضي عن أصوات الخطأات الطالبين إليك، بل بما أنك صالحة بادري إلى معونتنا، نحن الصارخين إليك بإيمان. هلمي إلى الشفاعة وأسرعي إلى الابتهال يا والدة الإله المحامية دائما عن مكرميك. منذ شبابي أهواء كثيرة تحاربني، فاعضدني أنت يا مخلصي وخلصني. كل من وضع في الرب رجاءه فهو أرفع من أن يناله مكدر. المجد للآب والابن والروح القدس، بالروح القدس تحيا كل نفس، وبالتنقية تسمو وتزهو سريا بالثالوث الواحد. الآن وكل آن وإلى دهر الدائرين آمين. بالروح القدس تتفجر مجاري النعمة وتروي الخليقة كلها لأحيائها. سأذكر اسمك في كل جيل فجيل، نسيس مرتون ماتوس إن باسي جنيا كجنيا. اسمع يا بنت وانظري وأميلي أذنك، وانسي شعبك وبيت أبيك، فيصبو الملك إلى حسنك. سأذكر اسمك في كل